نبارك لكم ذكرى ميلاد المهدي، عجل الله تعالى فرجه وعاده الله علينا ونحن بصحة وعافية لا فاقدين ولا مفقودين. يا من جداك إلي منقذ ومهدي، حبكم من صغر سني ومهدي إمام المنتظر أنت، ومهدي اسمك بالضمير يفيض ديا. الليل يفوح بعطوره وردنا، الإمام اليوم من بابه وردنا، ردنا نحيي ميلاده وردنا نهني والده وكل البريه. اجيتك يا الامام اعتب وسائل، ارفع ايدك بهالبيت ولا تنسوا اخوانكم المؤمنين والمؤمنات الاسرى المرضى. اجيتك يا الامام اعتب وسائل، ودمعي من دمى يجري وسائل، ما ظلت بعد عندي وسائل، الوسيلة انتم او رب البرية. اعيد البيت بس نبى جواب. اجيتك يا الامام اعتب وسائل، ودمعي من دمى يجري وسائل، ما ظلت بعد عندي وسائل، الوسيلة انتم او رب البرية. هذه هوسة وادخل عليك على جلوة. على عناج النواصب خلي يسمعون، على عناج النواصب خلي يسمعون، يظل دايم فرحنا اش ما يعملون، يظل دايم فرحنا اش ما يعملون. نصف شعبان عيد ومولد الميمون، ويا المهدي منور دنيانا، يا المهدي منور، ارفع ايدك، يا المهدي منور، ويا المهدي منور، ويا المهدي منور. هذه جلوة للشباب وشيلها وياي ان شاء الله. باسم مهدينا احتفلنا فرح ميلاد شملنا، باسم مهدينا احتفلنا فرح ميلاده، عيد بيه عيدنا كلنا، فرح ميلاده شملنا، باسم مهدينا فرح، فرح ميلاده شملنا. ارفع ايدك ولا تستحي، باسم مهدينا احتفلنا فرح ميلاد شملنا، عيد عيد بيه عيدنا كلنا فرح ميلاده، فرح ميلاد شملنا، عيد لأهل البيت وإحنا صرنا من فاضل الطينة، نفرح بشرط المحبة والفرح واجب علينا، ونرجع لهم حيث قالوا انتو منا وانتو
لنا ونتشرف من حزب السادة نتشرف من ونتشرف ونتشرف واحنا لأهل البيت شيعة واحنا لأهل البيت شيعة فرح المولد نذيعه يسر للبضعة الوذيعه وباسم مهدينا احتفلنا فرح ميلاد شملنا بسم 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 مهدي فرح ميلاد عيد بي عيدنا كلنا فرح ميلاد كل سنة بهالشهر نعمل حفلة بهالعيد لازم نهني الهادي نبينا والوصي فخر الهواشم والأيمة والبتولة بولدهم نور العوالم نهنيها نهنيها ها أخوتها ها عمها واجبنا العترة نهنيها واجبنا العترة واجبنا العترة واجبنا العترا حني نرجس بالسلامة تستحي ترفع ايدك لولا حني نرجس بالسلامة بهالولد نالت كرامة وألف ألف حصلات علامة باسم مهدينا احتفلنا فرح ميلاد شملنا عيد بيعيدنا فرح ميلاد عيد عيد لأهل الملا الأعلى وعيد في الجنة العلية عيدت بيها الحواري وهنوا الزهرة الزكية وعيد عند أهل العقيدة عندكم يا أهالي المر وعيد عند أهل العقيدة من البشر أهل الحمية مهدينا مهدينا عيدنا مولد مهدينا عيدنا مولد وعيدنا مولد عيدنا مولد شارك المصطفى بعيدا أهل بيت طلعة الرشيدة ابشروا يا اهل العقيده وباسم مهدينا احتفلنا فرح ميلاد شملنا عيد بيعيدنا فرح ميلاده باسم باسم مهدينا احتفلنا فرح ميلاد عيد بيعيدنا فرح فرح ميلاد ارفع ايدك بهالبيت وهذا بيت الختام نقسم اللهم باسمك واسمك مقدس جلاله
بالنبي المختار نقسم ونقسم بأسماء آلة ولأمر الكون يظهر بالعجل تعلم بحالة ونتجند كنا بهالدولة نتجند كنا وتنتعش به الشريعة ويصلح أوضاع الشنيعة والخلق كلها تطيعة وباسم مهدي احتفلنا فرح ميلاد شملنا عيد بيعيدنا عيد بيعيدنا كلنا فرح ربي ثبت كل فؤادي يا إلهي بالولاية احنا لولا ولايتنا لعلي بن أبي طالب لضعنا لولا المآتم لضعنا والله ربي ثبت كل فؤادي يا إلهي بالولاية وللأيم نور هذا الكون وأسرار الهداية وانصر اللي في دربهم في البداية وللنهاية نتوسل بجاه العترة نتوسل تحفظ النهج الولائي والإمام الخمنائي عيدة تحفظ النهج الولائي والإمام الخمنائي والإمام السيستاني هذا روح وكربلائي وباسم مهدي احتفلنا فرح ميلاد شملنا عيد بي عيد بي عيادنا كلنا فرح ميلاد لا يحلى المجلس إلا بذكر علي بن أبي طالب سامحوني لو طولت عليكم لو أن عبدا أتى بالصالحات غدا وود كل نبي مرسل ووصي وقام ما قام قواما بلا ملل وصام ما صام صواما بلا كسل وحج ما حج من فرض ومن سنن وطاف بالبيت حاف غير من تعلي يكسو اليتامى من الديباج كلهم ويطعم البائسين البر بالعسل وطار في الجو لا يأوي إلى أحد وغاص في البحر لا يخشى من البلل وعاش في الناس آلافا مؤلفة خلوا من الذنب معصوما من زللي ما كان في الحشر عليك البيت ما كان في الحشر عند الله منتفعا إلا بحب أمي الله وافضل الصلاة والسلام عليك.